طبعا شباب هذه السيارة بعد الإصلاح. تلاحظون الار بي ام 650 فوق النص بشرطة، ما في كودات. السيارة ما فيها شيء، كله كان مجرد واير. ولا تنسى خليك نص كم. لا انا صرت كم الحين، طول النص كم صرت كم. شوف بس اذا اشتغل بالسيارة اصير نص كم. سلامتكم شباب.